أخاك بس تكين. ما يوجد الآن داخل المخيم هو حرب حقيقية، حيث يوجد يعني قصف من الجو مباشرة على أرض المخيم وعلى الأماكن الموجودة في المخيم. يعني كل هجمة لنا بنفوت على المخيم بنفوت لحد 5 6 7 سيارات إسعاف، كلنا بنطلع محملين، كلنا بنطلع محملين إصابات. We are striking the terrorism hub with a great strength. I want to emphasize that we don't have a fight with the Palestinians. إن الذي يجري هو محاولة جديدة لإزالة المخيم عن الوجود وتهجير أهله.